في زوايا هذا العالم حكايات لا تروى، وأصوات لا تسمع، قلوب صغيرة تنبض بصمت، وعوالم مغلقة تنتظر من يطرق أبوابها برفق. ليسوا بعيدين عنا، لكن الحياة جعلت بينهم وبين العالم مسافة. أطفال لا ينقصهم الذكاء ولا البراءة، بل من يفهم لغتهم فقط. انطلاقا من رسالتها الإنسانية وإيمانها العميق بحقوق ذوي الاحتياجات الخاصة، بادرت العتبة الحسينية المقدسة إلى إنشاء مشاريع نوعية تعد الأولى من نوعها في العراق. ففي كربلاء شيدت أكاديمية السبطين لاضطرابات النمو والتوحد، المشروع الأكبر على مستوى البلاد والرابع في الشرق الأوسط. يمتد هذا الصرح على مساحة 9000 متر مربع، وبطاقة استيعابية تتجاوز 500 طفل ضمن 7 طوابق متكاملة. وتضم الأكاديمية قاعات تدريبية وعلاجية، وغرفا حسية وتخيلية، وغرفا لفحص الذكاء، فضلا عن قاعات مهنية ومكتبة ومسبح مهيأ لتأهيل الأطفال. وما يميز الأكاديمية هو سعيها الجاد إلى دمج الأطفال بالواقع وإعادتهم إلى المجتمع بثقة وأمل. ولم تتوقف مسيرة العطاء عند كربلاء، ففي البصرة افتتحت العتبة الحسينية المقدسة أكاديمية الثقلين لتوسع نطاق خدماتها التربوية والعلاجية، وتمنح المزيد من الأطفال فرصة جديدة للحياة، وتفتح أمامهم أبواب المستقبل. إنها رسالة العتبة الحسينية المقدسة التي تؤكد دوما أن صناعة الأمل خيارها ومسؤوليتها.